الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم إلى يوم الدين. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخوتي الطلبة، إن من حسن حظي أن قمت بين أيديكم لإلقاء خطبة وجيزة حول فضل القرآن الكريم. أحبتي في الله، إن من أعظم نعم الله علينا إنزال القرآن الكريم على عبده محمد ليكون للعالمين نذيرا وللأمة دستورا تسير على نهجه ليحقق لها السعادة في الدنيا والآخرة وينير لها الطريق ويرشدها إلى الخير والفلاح. أنزل الله هذا القرآن رحمة ونذارة للعالمين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اختار الله لنزوله أشرف الأزمنة وأفضل الشهور، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. واختار الله لأول نزوله أشرف الليالي وأفضلها، ألا وهي ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. بعث الله به محمدا للبشارة والدعوة للدين. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. تحدى الله الثقلين أن يأتوا بسورة أو آية بمثله فعجزوا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن ولا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. عظم الله شأنه وأخبر عن عظيم أمره، وأنه لو خوطبت به الجبال لتصدعت من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. جعل الله فيه شفاء للمؤمنين وجعله رحمة عليهم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وكما قال شاعر: كتاب الله كنز ليس يفنى، كتاب الله كنز ليس يفنى، والشمس لا يغيب لها ضياء. هدى للمتقين فكن تقيا، هدى للمتقين فكن تقيا، فسله من الهداية ما تشاء. تداوى به من الأسقام تبرأ، تداوى به من الأسقام تبرأ، ففيه لكل ذي سقم شفاء. عباد الله، إن خير ما وصف به كتاب الله هو قول الرسول صلى الله عليه وسلم فيه: كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفصل ليس بالهزل، ومن تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله. وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم والصراط المستقيم. هو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد
ولا تنقضي عجائبه. هو الذي لم تنته الجن إذا سمعته إلا أن قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. وأخيرا أدعو الله تعالى أن يرزقنا القرآن العظيم ويخلطه بلحومنا ودمائنا ويستعمل به جسدنا، آمين يا رب العالمين.